انت طلعتي من هون وما شفتيني. لاطيلك هون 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 عم راقبك. شو حياتي؟ صح النوم، صح صحتي يا جي جي. ما ايه ما نمتي. كلمة الأمهات الشهيرة، ما نيموني اولادك، ما نيم، ما احكيها. لا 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 احكيها، احكيها ست راسي، وجيبي هاي تحكي معك كمان. ايش كان اسمها حيدوبه. يلا احكوا شبع. انا شو جابني لهون؟ ها؟ ايوه ما اشتقت لسهرة البيت؟ اشتقت بس بكير لسه للسهرة. حبيبي 9:30. ها؟ شو 9؟ طيب طيب يلا يلا okay. انتم ما بتتخيلوا هذا السن قديش زعجني، شايفينه؟ هدول اسناني نفسهم اللي فكهم رجع ركب لي اياهم، عرفتوه؟ بس على التركيب، مو فك وتركيب، فانكسر هذا بس. شايفينه؟ متحمس. قال لي يوم الجمعة، قال لي يوم الجمعة بده يركب لي اياهم، قال لي يوم الجمعة، السبت ما بقبل، ما بقبل، لازم اركبه. متحمس على اسنان سنوناتي الجداد. ربيت الرعبة. انا داخل لجوا، هي من وراي طلعت لي thank you so good night sir، good night sir، هيك تحكي good night sir. شو بك؟ طاح عينك. والصبح كمان good morning sir، good morning sir، تعمل لي هيك، تطلع لك هيك فجأة. والله والله يا جماعة خوفتني. لا يوجد أحد. وين حماتي كمان نايمة؟ حماتي اللي هي حياتي وعمي، وينه؟ وينه؟ والله اشتقنا لبيتنا، تقول لنا شهر طالعين. حياتي شو عم توصي على اغراض؟ ايوه، وين امك؟ امك ثم امك. خلصي خلصي خلصي. بس هدول لو سمحت، بس هدول لو سمحت. شو هن هدول؟ كلمة هدول بخوفوا. شو هن هدول حياتي؟ شو هدول؟ شو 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 انت عم شو هدول؟ بزر. بزر؟ ليش ما عندك بزر؟ ما عندي بزر، يعني ما عم نروح نجيب. يا اختي ما عم تجيب لجوزها بزر. لا ما عم بفتح. ما عم ليكون جوزك، ليكون انا، لا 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 ليكون، ليكون شوف بس كون نايمة مروقة، بتكون مروقة. وين حماتي اللي هي حياتي؟ عندي سهر. وين؟ انت بنته. انا بسم الله عرفتيني. انا والله ما والله العظيم ما والله واه وي واه شو هاللهجه الجديده؟ مين فكرتني انا اللي ده. انا ما بدخل هيك، انا بستأذن. قلت لها دقي وزع يعني امك، امها ثم امك. لا فكرت نايم وطلعت متحممه وكذا كانت بتبلش شغلاتها. ايوه مين فكرت؟ والله ما فكرت انا. لا بتقول لك اوه خبطت راسها. لا لا والله ما مديت ايدي حماتي، والله ما مديت ايدي، والله ما دخل امي. خبطت راسها بالهي بالهديكه، ما دخلني، ما لي علاقه. شفتوا شفتوا ايدي وين؟ شو دخلني؟ نعيمة الحماتي اللي انت حياتي، قالت لك هذا الطايش لجوا معه سنابه، والله ما صدفته ودخلت بدون ما دق الباب. حماتي اللي انت حياتي، الله لا يحرمنا الجمال. انا بسم الله ما شاء الله، بسم الله، ارحمينا ارحمينا. لا انا بدي انا يعني بس فكرت انام دخلت. ايه طلعت لعندك كنتي نايمه انت ولا؟ صحيح هي طلعت لعندي امي. ايوه ايوه كانت شو بالمكتب. يعني والله ما شفتك، ما شفتك طلعتي. بسم الله عليكي، لك ما صوت مشيتك ما لها صوت. بسم الله عليكي، بسم الله عليكي. بت هيك بت الملايكه فجأة بيطرحوا وبيجوا. ليش بشرتكم صايرة كثير عاملة؟ انا؟ بسم الله من عينك. شايفه بشرتنا كانت ايش يعني؟ ما فهمت يعني شو قصدك؟ كثير صار، حتى انا بشرتي صار ناعمة زيادة. ايه.